كثيرة هي المرات اللي كيسخن لينا التليفون خصوصا في الصيف ولا مع الألعاب الثقيلة، والأغلبية منا بدافع الخوف ولا السرعة كيطيح بالهم واحد الحل كيبان في الظاهر ذكي وسريع: نحط التليفون في الثلاجة باش يبرد في ثواني. لكن من الناحية التقنية والعلمية هاد الخطوة هي أسرع طريقة تقدر تخرج بها على الجهاز ديالك وتخسره بصفة نهائية. اليوم غنشرحوا بالتدقيق اشنو كيوقع القطع الداخليه ديال الهاتف ملي كينتقل من سخونيه عاليه لبروده شديده. باش نفهموا المشكل خاصنا نعرفوا واحد الظاهره فيزيائيه بسيطه كنشوفوها كل نهار. ملي كتكون راكب في الطوموبيل ديالك في الشتاء والزجاج ديال الطوموبيل كيعمر بالضباب من الداخل، هذه الظاهره كتسمى الظاهره ديال التكثف. نفس الحاجه تماما كتوقع التليفون ملي كيسخن الرطوبه اللي كاينه في الهواء الداخلي ديالو ودوك التقابي ديال الشحن والميكروفون كتحول لبخار. ملي كتشد التليفون وهو سخون وتحطو في شي بلاصه بارده بزاف بحال الثلاجه، هذيك السخونيه والبروده كيتلاقاو في دقه واحده والبخار كيتحول مباشره لقطرات ديال الماء مجهريه داخل الشريحه الالكترونيه. وهذا الماء المجهري كيدير ثلاثه ديال المشاكل خطيره في التليفون ديالك. اولا كيتسبب في تآكل المكونات الدقيقة من بعد فترة. ثانيا كيقدر يدير تماس كهربائي وهذا كيحرق المعالج ولا ذاكرة الهاتف. ثالثا كيقدر يتلف خلية البطارية اللي كتعتمد على توازن كيميائي حساس بزاف. وشركات عالمية بحال ابل وسامسونج كتحدد المدى الحراري الآمن لاستعمال الهواتف بين 0 و 35 درجة مئوية. ملي كتفوت هذا المدى الهاتف كيدير حماية ذاتية وكينقص من الاداء ولا كيطفى تلقائيا. اذا دابا غتسول لي اشنو هو التصرف العلمي والامن ملي يسخن لي التليفون. اشنو ندير؟ اول خطوه كتحيد ليه الغطاء الحامي البوشيطه لان الغطاء كيحبس الحراره لداخل. ثاني خطوه الا كنتي كتلعب مثلا العاب طفيهم ولا تطبيقات ثقيله، وافضل حاجه ديرها هي تطفي الهاتف نهائيا. وثالث خطوه بعد الهاتف من اشعه الشمس المباشره وحطوه في بلاصه فيها تهويه طبيعيه. ورابع خطوه اللي هي مهمه بزاف وهي حبس الشحن نهائيا، حيت الشحن براسو وبالخصوص في فصل الصيف كيرفع حرارة البطارية. والأجهزة الإلكترونية الحديثة مصممة باش تبرد راسها بالتدرج الطبيعي. السرعة في تبريد الهاتف بالطرق القاسية بحال الثلاجة ولا المكيف المباشر كتضر المكونات وما كتنفعهاش. التبريد التدريجي هو الحل الوحيد اللي كيحافظ على عمر البطارية ولا اجزاء الالكترونيه. الحفاظ على الاجهزه التقنيه كيحتاج شويه ديال الصبر وفهم طبيعه المكونات الداخليه، حيث الحلول السريعه في الغالب كتكون هي اغلى الحلول تكلفه.